رانا في مطار هواري بومدين. Yo what's up l'équipe، ان شاء الله راكم bien. انا راني سوبر خلوي. المهم اليوم تبدا الرحلة تاعنا ان شاء الله. انا هنا دوكا راني درت l'enregistrement تاعي وانا نستناو الوقت باش نطلع في الطيارة. Et voilà، انا داخلين المنظر الجميل. بسم الله. 这一次，我真的。Bon l'équipe، هذا هو اللي حقنا المطار تاع الدوحة. انا دوك نروحو طفات لي وقت طاحت ال batterie، ما فهمت المشكل وين راهو، وبعد نسي نشارجيها ونشوف ان شاء الله ما تكونش راحت فيها برك. 3 hours later. واش l'équipe، انا لحقنا المطار تاع دبي الحمد لله، جات سلامات. ودوكا رايحين نجيبو الدوزان تاعنا، من بعد نريح شوية في دوك باك الريح تاع صباح ولا حتى يجي صدام خونا صدام ان شاء الله ما طولش. 3:28 AM. انا جبنا ال bagage ودوكا مصلى، راح نصلوا المغرب والعشاء ما صليناهمش. شغل راني حاب نرقد بصح ما جانيش نعس كاع. الساعة راهي كيما تشوفوا 5:30 تاع الصباح. المهم l'équipe، هذا وين لحق صدام. Normalement هاوليك اصبر تشوف. هاوليك حبيبي هنا غير على بالي راه يوجع. كيف Ça va بنتي؟ برقدة قبيل، تما دخلت حطيت دوزان ما توشيتهم ما والو، رقد direct. ودوكا رانا نخملو فيهم من هنايا. هاي تلفازة بزاف دوزان. انا هنا. المهم l'équipe، دوكا رانا في انا في البرشا باش تعرفوا. راني رايح نونطريني في ال parc اللي جاي هنايا تاع ال calisthénie، كما ما تعرفوه شايفينو déjà. دوكا راح نديرو my first sesh، شوفوا كيفاش. عندي بزاف ما نطرينيتش، راني عيان، مانيش ماكل كاع، مانيش راقد. راحو نطريني شوية وخلاص، نسيو نشوفوا العقلية كيفاه وديكوفريو معانا. انا دخلنا هنايا دوك نحوسو على ال parc تاع ال calisthenics، على باليش وين راهو exact. Bon منا بالك نكمل قباله ونشوف. شوف شريكي نعلبو لي زاد ولا الجزائر كاع الله. Voilà هاي كاينه بحيرة لهنايا. مازال ما شفنا والو من الاخر، هذا والو. Voilà that's it. Voilà كاين هنا basket ال parc هاولي هاولي انا لقينا. Little chill, I will shoot you with my right arm. If you wanna see me, come see me on Skype calls. Little chill, I will shoot you with my right arm. Little rod, I can make it for you right now. Little chill, I will shoot you with my right arm. If you wanna see me, come see me on Skype calls. Little chill, I will shoot you with my right arm. Little rod, I can make it for you right now. Ballin' in my bone, man, eating good cornflakes all day. Used to ghost my target, trapping down the hallway, hit her with no foreplay, swerving in a Corvette, D-shot in a Colgate, make you in the Roman, that bitch she know what I mean, dirty like my Nina clean, pull up best believe I wanna fuck up the scene, got it Charlie not a sheen, double dollar beef with a herb, we go for that green, little chill, I was shooting with my right arm, if you wanna see me, come see me on Skype calls, little chill, I was shooting with my right arm, little rod, I can make it for you right now, little chill, I was shooting with my right arm, if you wanna see me, come see me on Skype calls, little chill, I was shooting with my right arm, little rod, I can make it for you right now. شريكي اكسجين ما كاش صح يا واحد l'humidité نعرف كاع يا اوف. هذا وين كملنا، ما خدمتش بزاف بزاف. Imaginez وجاي صباح ربي مازال ما رقدت مليح، مازال ما كليت، جيت نونطريني mais خلوي والله خلوي كاين motivation. Bon جيت على العبادة شغل في بلاصة جديدة تموتيفا، وان شاء الله المرة الجاية كش ما نلقاو équipe هكذا شابه نونطرينيو معاهم. المهم l'équipe هنا خلصت الفيديو، ان شاء الله تكون عجبتكم. على بالي ما فيلميت والو ومونتاج خلوطه شوية. المهم ما كنت تعرفوا premier jour هكذا شغل كنت مكونسونطري مع ال voyage، كنت مكونسونطري مع ال voyage اكثر من اللي حبيت نفيلمي وكذا. قلت au moins نفيلمي شوية، تما كاين عفايس بزاف ما فيلميتهمش على بالي. Mais bon ان شاء الله ندوك منا الفوق نعاودو نديرو الفايس ملاح. ماذا بكم تبارطاجيو الفيديو، ديروا لنا like. Abonnez parce que رايحين نبداو شغل. الا شفت الحالة تمشي، اقسم بالله نولي ندير بالك كل يومين فيديو، كل سمانه فيديو. المهم تهلاو في روحكم، ما تنساوش تابونيو. هيا see you next video.